حنا كنشوفوا شنو كيطرا، حنا كنشوفوا الملك ديال البلاد اش كيدير للشعب، حنا كنشوف الملك ديال البلاد الناس اللي خاصهم يدخلوا للحبس المحكمه كتدخل الشفره للحبس والملك تيخرجهم. هذا الشيء حنا اللي كنقولوا اللي كنشوفوا. حنا كنشوفوا الناس ديال الريف طالبين السبيطار والجامعه 20 عام ديال الحبس والملك ما شافهمش. واحد الوزير سرق ما عرفت شحال من مليار، المحكمه دخلته للحبس والملك خرجو يدفن مو ما مشاش للحبس. واحد سرق 22 مليار طلع لقبه البرلمان هو اللي كيحكم على البرلمانيين. حنا كنشوفوا واش كيوقع، حنا كنشوفوا الملك محمد السادس كيعطي الحسنه للشفاره وممنوع. علاش الحسنه؟ علاش الحسنه؟ ننتقد انا الوزراء والبرلمانيين، علاش ننتقدهم؟ الملك تيحرضهم تيقول لهم اش تقولوا، علاش ننتقدهم انا؟ الشعب المغربي يكون في علمكم يا خوتي المغاربه، الشعب المغربي ما كنعرفوا لا حكومه لا احزاب لا حتى حاجه، كنعرفوا الملك ديال البلاد. الا بغى يقادي، الا بغى يخرج الناس المظلومين يخرجهم، الا بغى يتعدى على الشعب يتعدى على الشعب، الا بغى يسرق الدواء والفلوس يديهم الافريقيه راه غادي يسرقهم، هو اللي كيدير كلشي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى، مرحبا بجميع الإخوة والأخوات المتابعين على قناتكم فصحى. هكذا يعني كما سمعتوا بلغة بسيطة وسهلة يقوم بن بودوح المناضل الكبير يعني بوصف الواقع كما هو، وكيحط يدو على الجرح وكيوصف لنا المآسي بواحد الطريقة التي يعجز عنها الخبراء يعني بلغتهم المعقدة، وكيقول لنا شكون هو مكمن الخلل وأين هو الخلل في الدولة المغربية، بلا صباغة بلا زواق في الكلام بلا دبلوماسية بلا حتى شي حاجة. محمد بن بودوح اليوم وصل إلى اليوم 41 يوم وهو مضرب عن الطعام، ولا حياة لمن تنادي. يعني حتى من الإخوان الذين ساندوا بكل قواهم يعني بكل ما أوتوا من قوة الإضراب عن الطعام ديال معتقلي حراك الريف، وساندوهم وساندناهم وكان هناك إضراب عن طعام رمزي لمدة 24 ساعة. يعني لقيتي جميع الصفحات وجميع الناس والمناضلين ولا اللي ماشي مناضلين ولا غير النشطاء يساندون هاد الناس هادو، وهذا ليس عيبا بل هذا هو المطلوب. ولكن ملي كتجي تشوف يعني المساندة ولا القضية ديال محمد بن بودوح كتلقى التفاعل معها محتشم جدا، والمساندة ليه محتشمة جدا، والذكر ديالو في اللايفات حتى هو محتشم جدا، وكأن هذا السيد ليس جزءا من هؤلاء. يعني احنا ما كنتبعوش ندافع عن الناس اللي عندهم كي كنقولوا القضيه ديالهم معروفه دوليا وعندهم مساندهم جمعيات حقوقيه والاتحاد الاوروبي والبرلمانيين من اوروبا فقط. يعني ماشي هذا هو الهدف هو مساندة يعني كل مغربي وقع عليه الظلم، يعني مهما كانت خلفيته ومهما كانت هويته وعرقه وانتماؤه وخلفيات ديالو داك الشيء كامل. فمحمد بن بودوح مغربي بسيط جدا، يعني مازال نقولوا الزفزافي وجميع معتقلين حراك الريف. يعني الزفزافي مثلا عنده الاب ديالو عنده الام ديالو كيديروا لايفات كيعرفوا كيفاش يخرجوا عندهم جمهور ديالهم. فمحمد بن بودوح اش خلى من موراه يعني الزوجه ديالو التي لا علم لها يعني بهذه المسائل ديال التكنولوجيا والتليفونات والفيسبوك، وحتى لا كون كان عندها علم بهذه المسائل فهي واحد الانسانه اللي ما عرفناش. يعني ما في ديك المناطق كيكونوا الناس بسطاء ما كيبغيوش يحشروا راسهم في هذه المشاكل، هذه هي العيشه ديالهم. فالامانه تلقى على عاتقنا نحن، فيجب ان نحرك هذه القضيه ونفكروا هاد الناس هادو وجميع المتابعين والمشتركين واللي عنده شي صفحه واللي عنده شي قناه على الاقل يتذكر هذا السيد هذا اللي راه 41 يوم من الإضراب عن الطعام، راه ما بين يعني فينة وأخرى يقدر يتوفاه الله يعني في حالة إضراب عن الطعام. والخطير في الأمر أننا نسينا أن هذا السيد يعني راه عنده أغرس واحد الإنسان يعني بقدر ما هو بسيط بقدر ما هو راسو قاصح وما كيعرف غير اتجاه واحد. راه في آخر لايف ديالو كان قال لكم يعني أقسم بالله وندخل الحبس قال لكم ما نفوت عام، قال لكم إضراب عن الطعام حتى اليوم حتى الموت. يعني ونعاود نسمعها لكم. وتحياتي وعاش الشعب المغربي وديما النضال. الا مشيت للحبس ما تخافوش عليا، القرار اتخذته وعهدت
به الله سبحانه اللي خلقني، اضراب على الطعام حتى نموت، اضراب على الطعام غير يدخلوني. والله العظيم يا خوتي المغاربه، من نمشي للحبس واخا المغرب كامل ينوض يحتج على بودوح محمد، وغادي يجي الملك يدير لي عفو ملكي، والله ما نقبلوا منه. غنقول ليه خليني في الحبس حتى نموت في الحبس، ما عندي ما ندير في هذا البر، في هذا الدنيا هذه. انا ما عندي ما ندير في هذه الدنيا، انا خليني في الحبس حتى نموت، على حقاش ما عندي ما ندير. في الفيسبوك يحيدوا لي التليفون ونشوف هذا الظلم اللي كنشوفه واللي كيعيشوه ولادي وكيعيشوه الجيران ديالي. وكاينين الناس اللي ما كيلقاو حتى الباكيه ديال التاي والساندة باش يعمروا كيموتوا بالجوع، والملك تيسرق الفلوس وكيديهم الافريقيه. فهذا يعني ان يعني كما شفنا ان معتقلين ديال حراك الريف تمت الاستجابه لمطالبهم، واخا هي ما لا تعتبر مطالبا يدير بنادم يعني عليها اضراب ولا حتى شي حاجه. فيجب الضغط اعلاميا بهذا الاعلام البديل اللي عطانا الله، اللي هو فيسبوك واللي هو يوتيوب واللي هو جميع وسائل التواصل الاجتماعيه، الضغط ويعني خلق البلبله والضجيج كي يسمع الصوت. وراه ما كاينش غير بن بودوح بوحدو، راه كاين مول الكاسك هو ايضا. يعني الكثير من الاخوان كانوا كيسولوني اين هو مول الكاسك، اين هو مول الكاسك. فانا يعني هذه واحد 3 شهور ولا هذا ما وصل الى علمي انه كان بسجن تيفلت. فحاولت نتواصل مع الاخت ديالو باش ناخذ معلومات ونعرف شنو واقع ومدى يعني المصداقيه ديال الهضره اللي سمعت انه في سجن تيفلت جوج. فالاخت ديالو ما تجاوبتش معايا، رفضت انها تجاوب. وانا اتفهم ان الواحد ما كيبغيش يتجاوب مع واحد يعني عنده قناه يعني بشكل معارضه بشكل مباشر، فخافت على راسها ولا ما بغاتش تدخل في هذه البلبله هذه، ما بغاتش تجاوب معايا، فهذا من حقها. لكن بالامس سمعت الاخ راضي الليلي وهو كيقرا من واحد المقال على مول الكاسك. ف قلبت على هذا المقال ما لقيتوش، فاتصلت بالاخ راضي الليلي هو اللي عطاني المقال اللي نزل في جريده الاخبار الذي يتكلم عن اعتقال مول الكاسك باكادير. وشوف باش غيتابعوه دابا، يعني كلنا يعلم من هو مول الكاسك وكلنا يعرفه انه كان عنده مشكل. دكتور كان في كندا جا للمغرب بغا قال لك زعما يخدم البلاد ديالو، دار عياده ديالو ما خلاوهش يخدم الخدمه ديالو. وقعت له نزاعات مع شي مول القهوه. مول القهوه يعني متواطئ مع القائد، متفاهم هو وياه، ولات كتحصل له مضايقات ماشي غير من مول القهوه اللي حداه، ولات كتحصل له مضايقات من القائد ومن مول القهوه اللي حداه. فالخبر يتكلم، شوف كيفاش طريقه صياغه العنوان ديال الخبر: حول نزاعه مع قطاع وزاري اللي هو وزاره الصحه الى هجمه ارهابيه على الفيسبوك ضد مؤسسات الدوله. يعني عندما تنتقد انت مؤسسات الدوله وتقوم واحد الجريده اللي اسمها هي جريده الاخبار وتصفك بانك تقوم بهجمه ارهابيه، فهذا نوع هو في حد ذاته نوع من الارهاب الذي يمارس عليك وتتهم انت به. هو يمارس عليك الارهاب وتصدق انت اللي ردك ارهابي. أسر مصدر مطلع للأخبار بأن قاضي التحقيق المكلف بقضايا الإرهاب، شوف القضايا، يعني ماشي مجرد يعني مقال ولا مجرد يعني غير تعبير مجازي. السيد متابع يعني من طرف قاضي التحقيق المكلف بالقضايا الإرهابية لدى ملحقة سلا المتخصصة في معالجة جرائم الإرهاب التابعة لمحكمة الاستئناف بالرباط، باشر أخيرا جلسات استنطاقه تفصيليا للمتهم الملقب بمول الكاسك الذي يقدم نفسه طبيبا، زعما راه ماشي طبيب، غير يقدم نفسه طبيبا متخصصا في هندسة الصحة العمومية، على خلفية متابعته بتهمة متعلقة بالإرهاب. يعني واش كاين شي جبروت كثر من هكا؟ كاين شي طغيان كثر من هكا؟ يعني دولة يعني زريبة بكل المقاييس. بعد اعتقاله نهاية أبريل الماضي من طرف عناصر المكتب المركزي للأبحاث القضائية بسلا، واللحظة ديال الاعتقال ديالو لماذا لم يعلن عن اعتقاله؟ يعني في ديك اللحظة فضللنا لمدة أشهر ونحن نسأل ونتساءل أين هو مول الكاسك. يعني الدولة تقوم باختطاف مواطنين يعارضون المؤسسات والوزارات ويعارضون النظام ويدافعون عن حقوق المظلومين. هذا كتقوم بعملية اختطاف ومن بعد كتقننها ملي كيلقاو له التهمه ولا ما كيلقاو يعني لا لوم عليه، كيحطوه في واحد الخانه ديال الارهاب باش يعرفوا كيفاش يضربوا فيه وكيفاش يتهموه
بدون أن تتعاطف معه واحد الجهة معينة. وعلاش يعني يتم اتهام يعني مثلا مول الكاسك بالإرهاب؟ لأن لديه الجنسية الكندية. فكاع الناس اللي كيكونوا سواء عندهم جنسيات ولا خارج أرض الوطن، يعني فمنين ما كتلقى الدولة، من المخابرات المغربية والنظام المغربي ملي كيلقى منين يدوز لهم، كيحاول انهم يحطوهم في ديك الخانه ديال الارهاب. علاش كيحطوهم في الخانه ديال الارهاب؟ يعني باش الدوله مثلا المستقبله ولا اللي هو مقيم فيها ولا اللي عنده الجنسيه ديالها، يعني كتغير التعامل ديالها معاه وما كتوفرلوش ديك الحمايه، لانهم كيوصلوا لهم واحد الرساله ان هذا السيد راه يشكل خطرا على امنكم. يعني هكذا تفكر. وقد يعني حتى انا فاش كنت فتحت الرقم ديالي ديال الواتساب على للعموم، بداو كيجيو عندي شي نماذج مريبه جدا، يعني كيحاولوا باش يدخلوك في ديك الخانه السلاح وخانه ديال كذا، وانا ما كاين غير بلوكي. هم طبعا عناصر تابعه للمخزن، تريد ان تورطك ولو بكلمه واحده، يعني باش تبان انك تساند الارهاب ولا تساند داكشي الاسلحه ولا هذا، باش تقول للدوله ديالك ان هذا السيد عندكم، راه عندكم واحد الارهابي في الدوله ديالكم وسيروا جيبوه وصيفطوه لنا كما داروا مع محمد حاجب، يعني باش نعرفوا الخبث ديال النظام. وهذه الالاعب اصبحت بفضل النشطاء والمناضلين على الفيسبوك مفضوحه، كلشي عاقبكم صافي، وليتوا مقروئين، يعني ما كيقدروش حتى يبدلوا الاستراتيجيه ديالهم. اللعب اللي كانوا كيلعبوه من الخمسينات راه مازالين كيلعبوه الى يومنا هذا. جهاز تقليدي، نظام تقليدي، لا يجددون يعني طريقته، غبي الى درجه لا تتصور. المعني بالامر نكمل المقال. الذي جرى ايقافه بمدينه اكادير ظهر في فيديوهات وصفت بالخطيره على مواقع التواصل. يعني جبد لي انت غير فيديو واحد، يعني اتحدى اي واحد فيكم يجبد لي فيديو واحد يوصف يعني على انه خطير وفيه شي حاجه ديال الارهاب ولا اشاده بالارهاب، تتضمن تحريضا على الارهاب واشاده بافعال ارهابيه. يعني مول الكاسك كما كنعرفوه فقط يعني كان يدافع عن نفسه ويدافع عن كل من وقع عليه ظلم. هادشي اللي كنعرفوا عليه، ما كاين لا ارهاب ولا حتى شي حاجه. يعني كيكذبوا كيتيقوا الكذبه فقط، يعني باش كيلقاو الذريعه، لانهم كلاب الغرب. يعني الملك محمد السادس ونظامه ومخزنه كلاب الغرب، كيخافوا ما كيحشموش، بقد ما فيهم تخرج العينين، بقد ما كتشوفهم يعني باش ما يهضرش معاهم الدوله الكنديه على واحد المواطن كندي اللي هو ديالهم، فكيقول لهم يعني راه مواطن مغربي ايضا ونحن ادرى منكم بظروفه، وهذا راه ارهابي، اروه لينا حنايا. وجبدوا لي غير فيديو واحد فيه شي اشاده باعمال ارهابيه ديال مول الكاسك، حيث اخضعته عناصر المكتب المركزي لتحقيقات تمهيديه كشفت تشبعه بتوجهات عقائديه متطرفه مواليه للتنظيم الارهابي داعش. يلا يعني انسان اللي غيكون داعشي فعلا من خطابته، يعني راه الجميع غادي يكون عارفه، ما غادي يتعاطف معاه حتى شي واحد، يعني سيتم التبليغ عنه. يعني كون كان عنده شي حاجه اللي ارتباط بالارهاب، راه من اليوم الاول ولا من الفيديو الاول غادي تسلطوا عليه يعني تهمه مباشره. وبما انكم يعني فارغين وما عندكمش باش تهموه، ما لقيتوا باش تهموا هذا السيد، فخديتوا هذا الوقت كامل باش تلفقوا له شي تهمه احقا. قال لك التحقيقات التمهيديه وضحت انه متشبع بتوجهات عقائديه متطرفه، ما خبرتوناش حتى بالاعتقال ديالو، شنو هي الاسباب ديالو. وقد احيل المتهم الاسبوع الماضي على النيابه العامه لدى محكمه الاستئناف بالرباط المتخصصه في قضايا الارهاب، وتمت متابعته في حاله اعتقال وايداعه السجن المحلي بسلا، حيث تقررت متابعته بتهم مرتبطه بالارهاب وهي الاشاده بتنظيم ارهابي، الشيء الذي لم نسمعه يوما ما من طرف مول الكاسك، وكذا الاشاده باعمال تشكيل جريمه ارهابيه والتحريض على الارهاب. المهم يلصقوا لهم في ذاك الارهاب. ويتوفر المعني الذي حول معركته مع وزاره الصحه من اجل الاعتراف وتمكينه من المعادله لدبلوم في الطب حصل عليه من الخارج الى معركه مع الدوله والمؤسسات التي لم تسلم من تهديداته واساليب الشتم والسب والقذف في مؤسسات الدوله ورموزها. اولا لم يكن واحد الانسان اللي هو مؤدب، يعني حتى في النقد ديالو ما كان لا كيشتم ولا كيسب، وجي من الاخر ها هما داروا تداروا وقال لك
مؤسسات الدولة ورموزها. يعني كان كيقول والمفترس يقصد محمد السادس، ونحن نعلم أن هذا الكلب المفترس، ويحق لنا يعني الآن أنا يعني أعطي لنفسي الحق أن لا أحترم هذا الكلب المفترس، كلب الحراسة الفرنسي، كلبنا سادسنا، ولا يستحق مني إلا هذه الصفات. ومن يتعاطف معه ويجي يقول لي أنك تجاوزت حدودك، فأنا نتجاوز الحدود ديالي ملي كنشوف أن ما يجري مع بن بودوح وما يجري مع مولكاسك وما جرى مع مولكاسكيطا ومع الزفزافي ومع أحمجيق ومع غيرهم وما زال يسري. يعني حتى يومنا هذا لازلنا نرى الاعتقالات يوميا في المواطنين، فليس أكرم عندي من المواطنين البسطاء المغاربة. كل ما سيتلقاه المغاربة من ظلم يعني واعتداء على حقوقهم سيتلقاه من عند محمد السادس إهانة في شخصه. هكذا كنشوف أنا الأمور هذه بتلك. ولو كنا نملك يعني أدوات أخرى وكان الشعب النيت على وعي بما يجري، يعني فلا حل يعني من غير اسقاط هذا النظام، لانه يوما بعد يوم يعني كيزيد كيتغول وكيطلق علينا الايادي ديال الارهابيين الحقيقيين، الحموشي ديالو والداخليه والاجهزه الاستخباراتيه واللصوص ديال الوزراء والعمال والولاة والقياد ديالو، يعني يسرقون الناس في اقواتهم وفي كرامتهم. يعني هذا كل ما لدي لقوله بالنسبه لليوم. بن بودوح في خطر، مولكاسك في خطر، المغرب أيضا في خطر، ومحمد السادس لا يبالي بما يجري للمغاربة. والكلام اليوم انتهى انتقاد المؤسسات ومن يحيط بالملك ولا سبب الملك مباشرة، لأن بن بودوح وجه رسالته للملك تم سجنه، مولكاسك وجه رسالته للملك تم اتهامه بالإرهاب. إذن بالنسبة لي فالإرهاب الأول أكثر إرهابي خطورة في العالم هو محمد السادس، لأنه يعني لاقي نصوص قانونية يستغلها للسرقة والقتل والسجن والتعذيب وإهانة الكرامة ديال المواطنين يوميا. دمتم في رعاية الله. لا ننسى أو لا أنسى أن أذكر جميع الإخوان اللي عندهم صفحات واللي عندهم مواقع واللي عندهم قنوات، يعني فضرورة الحديث وضرورة يعني أننا نرجعوا هذه المواضيع وهذه الأشخاص ديال بن بودوح لأنهم الأولوية، ومولكاسك لوضعهم في الواجهة مرة أخرى وجعل الجميع يتعاطف معهم ويساندهم كي نحرك الماء الراكد ونبين القضية ديالهم، لأنها بالنسبة لي هي أولوية الأولويات، وبالخصوص بن بودوح الذي يتهدده الموت في أي لحظة من اللحظات. دمتم في رعاية الله، وإلى اللقاء في فيديو قادم. السلام عليكم. الملك محمد السادس تيقول لبودوح محمد عين الطلاق. الملك محمد السادس تفرج في الفيسبوك وشاف الشعب عاقبيه، ولا الشعب تيعيق كيقول لهم زعما رانا بريء ماشي انا اللي شفار. هادو اللي اداو القسم قدام الله والوطن والملك ديالهم ما تيقوموش بالواجب ديالهم. فكروا مزيان، انا مالك ديال البلاد، انا هو محمد السادس. العمال داو القسم قدامي، داو القسم قدامي، كل واحد صيفطو للمدينه، اللي مشى للمكناس، اللي مشى للخميسات، اللي مشى للدار البيضاء، اللي مشى للعرايش، اللي مشى لتوندوف، اللي مشى كل واحد فين مشى، العيون وجدود، كل واحد فين مشى. جا الملك قال لك انا هادو داو القسم قدام الله والوطن ديالهم ما تيقوموش بالواجب ديالهم. دازت 5 سنين هادوك الناس اللي ما قاموش ديالهم، اللي داو القسم قدام الله والوطن ديالهم والملك ديالهم ما تيقوموش بالواجب ديالهم، عاود ثاني كيحولوا من المدينه، عاود ثاني يمشي لمدينه اخرى ما يقومش بالواجب ديالو. والملك ديال البلاد والمغاربه والملك ردونا بغى الحماق بالقرون، ومني ما اداوش القسم مزيان قدامك، مني ما قاموش بالواجب ديالك، مني جاو تحس معاه اش درتي في ديك المدينه وخرجوا ديه للحبس.
تجيب شي واحد اخر. الوزراء والبرلمانيين والحكومه هي اللي كتسرق السبيطارات وكتسرق المشاريع وكتديهم للصحراوه، هي اللي كتمشي تدشن في افريقيا والشعب كيجوع. الحكومه والوزراء والبرلمانيين هي اللي دشنات المشاريع في الحسيمه وتسرقوا ليه. الملك هو اللي دشن المشاريع في الحسيمه وتسرقوا ليه، خص هو اللي غادي يحاسبهم. الوزراء والبرلمانيين هما اللي خطبوا قالوا اين الثروه، خص الملك اللي خطب التلفازه وقال اين الثروه، خص هو اللي غادي يحاسب اين الثروه، خص هو اللي غيرد لنا الثروه. صدق الملك تيتفلى علينا وتيردنا، حنا عندنا القرون بوهو باعها كيردنا باعها، سرقها تسرقها ومشى تيقول لنا اين الثروه.